السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا يعني مشاكره والزليج، يعني منكم من نتاهلوا للزليج. راه مهود في زليجه بكري، احنا نقولوا زليجه، نلبو زليجه، يلبو زليجه، هيا نلبو زليج. مشاكره من تاع 100% باصيت بينا و 100% في ال coupe du monde، ونعاودو coupe du monde، وإلا ما كاش coupe du monde، إلا ما نلعبوش coupe du monde ما كاش coupe du monde. هادي راح للزليج، سقر للزليج، يدير كيما يقول للمغاربة، يقول انا تعرفوني بلي نبغي نقصر، نبغي نزعق، نبغي منه. هذا مشاكره هذا، ويقول لكم يروح يدير مليونيه، يدير مليونيه، يدير مليونيه، ويدير مليونيه. روحوا عنده يدير لكم مليونيه، روحوا مش من فرنسا، روحوا مش la Suisse، وعيطوا منا، ديروا خدموا كواعط خالتكم مريم منا تركب في البابور وتجيب لكم البكايات، وكما صاول بكا فماك. هاو مازالوا راقدين فماك هذوك اللي قال لك احنا ما نخرجوش من فماك حتى يعطونا الماتش، رانا راقدين فماك. روحوا دوا لهم الروينه، دوا لهم الروينه في يشدوا، ما يجوعوش، خلطوا لهم الروينه ودوها لهم. راه من الزليج، من الماتش يتعاود راح للزليج. خاطر الجاية ما عاد وين يروح لكم، ما عاد وين يروح لكم. خاطر الجاية باين كي يجيب لكم يكسر عليكم جوليان، هذا كيسموه جوليان، هذوك les Français يعيطوا له جوليان. انا كي نقول لكم جوليان قولوا له اسمك كيفاش يعيطوا له في المسرح. كان هنا في المسرح هذاك جوليان، يعيطوا له جوليان، مسمينو جوليان، ما يعيطولوش عارف مش عاكره. les Français مسمينو جوليان باش يكون على بالكم. غادي يجي يقول لك يا ودي حنايا راه على بالنا ولا منا ولا اسمو مبدل اسمو مع les Français، مع الكور يعيطولو جوليان. عارف مكاش تعيطلو عارف قدام الكور ما يدورلكش، كي يكون قاعد مع الكور ما يدورلكش، عيطولو جوليان. هيا من ال coupe du monde راح لكم سقر لكم للزليج. احداث يديكم حدث برك كاحداث. انا قاعد نتمناه كو خرج كو دار لافته كبيرة على الشهداء اللي ماتوا في فرنسا في النهار تاع هو في النهار تاع حقه يهدر على الشهداء، فما يخلش يطردوه. يديروا رجل كاين بابور راه هود تاع la poubelle، هود معاه، هذيك هود معاه بابور بيهود l'Afrique مع بيقيس la poubelle، هود معاه هذيك، دبر على روحك. في نهار تاع normalement يهدر على الشهداء اللي ماتوا فماك، هدر لكم على الزليج. استخلنا في الزليج عليهم. شمال افريقيا complet عندهم صانعيه وعندهم منا وعندهم يعني يخدموا النحاس، يخدموا الزخارف، يخدموا هذه شمال افريقيا complet. اش دخلك انت الناس عرفاتك بعد الماتش يتعاود، عرفنا ماشي الناس هاد الدراري اللي عرفوك اللي راهم يقولوا l'entraîneur ها ماندي يلعب deux مليح، ما على بالوش بلي ماندي تربى deux، ماندي طالع مع رامس deux، كان يلعب deux في l'équipe nationale، كان يلعب deux، ما على بالوش. اول مرة شافوا ماندي مع فياريال يلعب deux، تا ولاو يكتبوا او deux مليح، ها deux. نتوما ما عرفوش بلي هذا كان يلعب deux، باك ما كانش على بالكم. غنقول لكم كاين اللي قال لك تامي جا l'entraîneur هذا داروا في l'axe، راكم غالطين، راكم غالطين. deux كان غوركيف هو اللي داروا في l'axe، داروا في l'axe ودار زفان deux. نهار اللي جابو زفان دار زفان deux، ودار ماندي داره في l'axe، يلعب في قلب الدفاع باش يكون على بالكم. ما انا بقيت مخلوع، تا جا قال لك لا l'entraîneur هذا المدرب العالمي، يعني انجا مين يقول لك مدرب عالمي، مدرب احسن مدرب في مرة على الجزائر. انا نعرف احسن مدرب مرة على الجزائر، انا ما نكذبش عليكم، كاين زوج، كاين سعدان كاين فايد. سعدان qualifié نا زوج خطرات coupe du monde، فايد راح deuxième tour coupe du monde. انا نعرف باللي مدرب تقول لي احسن مدرب مرة على تاريخ كره القدم الجزائرية، يعني ما هذا المدرب ما رداكم coupe du monde ولا مشاكره بيتلعبوا coupe du monde، مشاكره بيلعبكم بالخيال، بالخيال coupe du monde ولا بالزليج، بيتلعبوا بالزليج، بيتلعبوا بالزليج coupe du monde. لا بانت لي بلي بيتلعبوا بالزليج coupe du monde. هاي تبان لي كيما هكا شاكرا زليج مغاربة، من هادي مغاربة راحوا coupe du monde. لها في روحك، يا في روحك انت اصلا ضد الجزائر، انت اصلا انت مشاكره ضد الجزائر، تدعوا بحب الجزائر وانتم الاوائل من اجل تحطيم الجزائر. انا نقول لكم حاجة برك، ورونا الكارطه تاع ال vote تاعكم، ورونا تشوف ولا لا بصح، ورونا نتوما لكم تدعوا باللي كاين هنا وتعايروا في الناس خونه، نتوما الاوائل عمركم لا دعمتوا الجزائر. ندخلك مليح في راسك. انت مش عارف انت انا باقي حي الناس كيفاش. لا والله لا ردوك وطني، نستعرف بك، رديت روحك وطني، رديت روحك وطني. هضرنا على تاع 2012 2013، صابوك المؤامرة تاع النابه وكلش. ما علاه مين جيت كنت في الخارج وميناضت المسيرة هنايا في 2019 ناضت المسيرة، علاه جيت دخلت الجزائر؟ وعلاه جيت دخلت الجزائر؟ خلاوك مي دخلت السفارة الفرنسيه، مي جيت خارج ركبوك direct في l'auto، direct الحبس، عامين ضربت على قلبك ومن بعد قاسوك. اهدر هذا الهضرة، قلنا علاه دخلت عامين للسجن؟ انا قلت لك النهار الاول، قلت لك انت دخلت عامين للسجن علاه؟ انت menteur، انت كذاب، جاي محسوب بيت لها جابك الشعب صرت الناس الزليج روحتي تريكو، ها راني بالزليج، ها الزليج والحقره، الزليج والحقره. راك عشتي الى الحقره؟ تعرف كلمة الحقرة شتي؟ لا تعرف الحقرة. الحقرة كي تصفي روحك تكون انت وطني 100%، هذاك مكان غير يكون وطني انت 100%، هذا مكان كونك راجل برك. هذا مكان عند من تخدم انت كيما عند من تخدم. يا جاي نهار الاول كذبتوا على الشعب، كذبتوا على الشعب normal عادي، ماتش يتعاود 100% على bien، ورانا رايق والخونه وراهم ضدنا. الصحافة ما قالوا لك لا، ما كاش منها، ما غاش نوقفوا مع واحد كذاب. يعرفوك الاعلام هذو هنا، يعرفوك انت كي داير، كيما يعرفوا ذاك مول المقروط اللي قال لهم انا طرت عيسى حياته وطرت بلاتير. يعرفوك très très bien نتايا، الناس تعرفك مليح. ايطو اي اعطينا صح، هي فاتت صحيح طردقت ومن اعطينا تشوف الفيديو اللي قلتها، عندي فيديو ايطو يمد في الدراهم القصامه، اعطينا وريهولنا. احنا انا واحد من الناس نطلب منك اسمح، نقول لك اسمح لي، انا واحد من الناس نقول لك اسمح لي، اسمح لي، نطلب السماح. بصح انتوما كذبتوا على الشعب، بصح ما طلبتوش السماح. مين الناس قالوا لكم وين راه الماسك، دورتوها وليتو تعايروا في الغاشي، تعايروا في بشير، تعايروا في حسين جنة، تعايروا تحصلوا في الغاشي، وما طلبتوش السماح. normal عادي عندكم، قعدوا في كلامكم، قلتوا الماتش تعاود ما كاش يا جماعة سمحوا لنا، بصح ما تقولش ما تحصلش الناس. هذه اللي نقولها لكم، الماتش يتعاود، الزليج دخلت عليه كول، الحليب، قوطي تاع الطوماطيش، هادو غادي بعد تسمعوا صوالح وحده اخرين من بعد يعاود يدوروا على السلطة. شحال من خطره يقيسها لكم، يقول لكم الفوق كاين des clans، الفوق كاين des clans، تاعش des clans؟ الحمد لله ما كان لا des clans لا والو، تاعش des clans تاع امك هذه des clans، كاين des clans، كاين des clans، سمحوا لنا ما نجبوش هذا، كاين تاعش des clans. كذاب نتايا، ها راه منير دبيش عيط لك نهار اللي قال لك الا عندك وثائق جيب لنا. منير دبيش مشي عيط لك على copie تاع ليه، قال لك حنا نخلصوا عليك الطيارة ارواح ولا نجو عندك وعطينا. تعبير توتا لقاك في باري قال لك ارواح، قال لك انا محامي، انا محامي كاع اللي جاب الماتش لياسما باك تعقلوا عليها، جاب حق لياسما، هذا تعبير توتا قال لك ارواح هاتشو الملف تاعك انا نجيبوا الماتش، يومين نجيبوا الماتش، نردوا الماتش لوحده. oui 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 وهربت، هربت الان هارب له. تاع محامي تاع بلعباس اسمه محمد، هو من بلعباس في la Suisse، قال لك اروح جيب تشوف، قال لك دوك ندخلوا المقر تاع الانتربول نحبسوا الفيفا تتبلع، وهربت. هاو قول الصح. كذاب كالبغل. لا ما تنساو عطونا j'aime، commentaire، بارطاجوا لنا الفيديو، وديما معاكم بجديد. واللي مشي abonné معنا abonné معنا. صحيتو خاوتي.